بسم الله الرحمن الرحيم. التسجيل الخامس من شرح المقدمة الجزرية. والحظ للحظ على الطعام، وفي ظنين الخلاف سامي. الحظ بمعنى النصيب، وقع منه 7 مواضع، منها ألا يجعل لهم حظا في الآخرة، آل عمران، وفي النساء، والقصص، وفصلت، والمائدة. وأما الحظ بمعنى التحريض على فعل الشيء، فقد وقع منه 3 مواضع، وهي بالضاد من سورة الحاقة: ولا يحض على طعام المسكين، وفي سورة الماعون كذلك، وفي سورة الفجر: ولا تحاضون على طعام المسكين. وليست هذه الكلمات الثلاث بالضاء. كلمة ظنين من قوله سبحانه وتعالى: وما هو على الغيب بضنين، من سورة التكوير، فقد وقع فيها خلاف، فقرأ بعضهم بالضاء على أنه فعيل بمعنى مفعول من ظننت فلانا، أي اتهمته، أي وما محمد صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم بمتهم فيما يوحيه الله تعالى إليه من تحريف أو تصحيف أو تغيير أو زيادة أو نقصان. وقرأ بعضهم بالضاد على أنه فعيل بمعنى فاعل من ظن يظن، بكسر ضاده وفتحه بمعنى بخل، وهو الموجود في رسم الإمام وسائر المصاحف العثمانية. والمعنى: وما محمد صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ببخيل على الناس ببيان الوحي من الله سبحانه وتعالى إليه. وقوله الخلاف سامي، يعني الخلاف وقع بين القراء 7، فقد قرأ ابن كثير وأبو عمرو والكسائي بالضاء، وقرأ الباقون من 7 بالضاد. ومعنى سامي أي عال مشهور. باب التحذيرات. وإن تلاقيا البيان لازم، أنقضى ظهرك يعض الظالم، أي إذا اجتمع الضاد والضاء فلا يجوز الإدغام لبعد مخرجيهما، بل يجب إعطاء كل واحد منهما مخرجه وصفته. مثال ذلك: أنقض ظهرك في سورة الشرح، ويعض الظالم على يديه الفرقان، واضطر مع وعض مع أفضتم، وصفها جباههم عليهم، أي ويلزم بيان الضاد من الطاء في قوله سبحانه وتعالى: فمن اضطر، البقرة. ويلزم أيضا بيان الضاء من التاء في قوله سبحانه وتعالى: أوعظت، الشعراء. وبيان الضاد من التاء في قوله سبحانه وتعالى في سورة البقرة: فإذا أفضتم من عرفات. والسبب في لزوم البيان لعدم جواز الإدغام لاختلاف مخارجها. وقوله وصفها أي خلص، وبين الهاء من أختها الهاء الثانية جباههم، وبين الهاء من الياء في قوله عليهم، ومثلها إليهم، لأن الهاء حرف خفي فينبغي الحرص على بيانه. ومثله في الحكم اهدنا إلهكم. باب الميم والنون المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا وأخفيا. الغنة لغة الترنم، واصطلاحا صوت لذيذ مركب في جسم النون والتنوين والميم أيضا، إذا سكنت ولم تظهر ولا عمل للسان فيه، ومخرجها من الخيشوم، وهو خرق الأنف
وتمد حركتين. وللنون والميم المشددتين حكم واحد وهو الغنة، وتمد بمقدار حركتين، وتقدر الحركة بضم اليد أو فتحها من غير سرعة أو بطء. ويشمل الحكم الواقعتين في كلمة واحدة أو كلمتين. في كلمة واحدة الناس، عم. في كلمتين كم من نذير. الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء. للميم الساكنة ثلاثة أحوال: الإخفاء الشفوي، وإدغام المتماثلين، والإظهار الشفوي. وذكر الجزري رحمه الله تعالى حكمين للميم، وهما الإخفاء والإظهار. فالحكم الأول الإخفاء، ويكون عند حرف واحد وهو الباء، مثل ومن يعتصم بالله ما لهم به يرضونكم بأفواههم. ويكون الإخفاء بغنة، ويسمى إخفاء شفويا لأنه يخرج من بين الشفتين. وإخفاء الميم عند الباء هو مذهب الجمهور، وقيل بإظهارها. وأظهرنها عند باقي الأحرف، واحذر لدى واو وفاء أن تختفي. الحكم الثاني الإظهار الشفوي، ويكون عند الميم الساكنة إذا وقع بعدها أي حرف من حروف الهجاء ما عدا الباء والميم. ومعنى الإظهار أن ينطق بها بدون إدغام ولا إخفاء، ويسمى إظهارا شفويا، مثل لكم تذكرة، هم سالمون، جاءكم رسول، كنتم صادقين. والحكم الثالث الإدغام، وله حرف واحد وهو الميم. ومثاله خلق لكم ما في الأرض، لكم ما أنتم مسلمون. وتدغم الميم الساكنة بالميم المتحركة بعدها بغنة، ويسمى إدغام مثلين. ملاحظة: تظهر الميم الساكنة عند سائر الحروف ما عدا الميم والباء، سواء وقعتا في كلمة أو كلمتين، مثل أنعمت، مثلهم كمثل. ملاحظة ثانية: ثم بين الجزري رحمه الله تعالى وأمر بالحذر عن إخفاء الميم الساكنة قبل الواو والفاء، مثل الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم، لاتحادها بالواو مخرجا وقربها من الفاء، فيظن أنها تخفى عندهما كما تخفى عند الباء. ملاحظة ثالثة: وإنما أخذ الإخفاء حكما وسطا بين الإظهار والإدغام، إذ لم يكن هناك قرب مخرج حتى يدغم، ولا بعد مخرج حتى يظهر. ويفرق بين الإدغام والإخفاء أيضا بأن الحرف المدغم مشدد، أما المخفى فهو ساكن عار عن التشديد. وأيضا إخفاء الحرف عند الحرف بعكس الإدغام، فإنه إخفاء فيه. باب حكم النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى، إظهار إدغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر وادغم، وفي ضبط آخر وادغم. في اللام والراء لا بغنة لزم،
التنوين نون ساكنة زائدة تلحق آخر الاسم لفظا في الوصل لا وقفا ولا خطا، مثل كتاب، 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 الأولى بالرفع والثانية بالجر، كتاب، كتاب، وعلامته الضمتان أو الفتحتان أو الكسرتان. وإن النون الساكنة تثبت لفظا ووصلا ووقفا، وتكون في الاسم والفعل والحرف متوسطة ومتطرفة. وأحكام النون الساكنة والتنوين 4، وهي الإظهار الحلقي والإدغام والإقلاب والإخفاء الحقيقي. الحكم الأول الإظهار الحلقي، وهو لغة البيان، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. وحروف الإظهار 6، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء، مجموعة في أوائل هذه الكلمات: أخي هاك علما حازه غير خاسر. ويكون الإظهار في كلمة وفي كلمتين وبعد التنوين. أمثلة: هذه الأمثلة من كلمة: ينأون، ينهى، أنعمت، ينحتون، فسينغضون، المنخنقة. ومن كلمتين: ومن أهل، من هاجر، من عمل. من حكيم، من غير، من خوف. وبعد التنوين: رسول أمين، فريقا هدى، سميع عليم، غفور حليم، ماء غدقا، يومئذ خاشعة. وهذه الأمثلة لجميع الحروف: الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. ويسمى هذا الإظهار الإظهار الحلقي لخروجه من الحلقة. والعلة لإظهار النون الساكنة والتنوين عند الأحرف 6 المذكورة بعد مخرجهما عن مخرجهن، لأنهن من الحلق، والنون من طرف اللسان، والإدغام إنما يسوغه التقارب. ثم لما كان النون والتنوين سهلين لا يحتاجان في إخراجهما إلى كلفة، وحروف الحلق أشد الحروف كلفة وعلاجا في الإخراج، حصل بينهما وبينهن تباين لم يحسن معه الإخفاء كما لم يحسن الإدغام، إذ هو قريب منه، فوجب الإظهار الذي هو الأصل. وكلما بعد الحرف كان التبيين أعلى، فتظهر النون الساكنة والتنوين عند الهمزة والهاء إظهارا بينا ويقال له أعلى، وعند العين والحاء أوسط، وعند الغين والخاء أدنى. الحكم الثاني الإدغام، وهو في اللغة إدخال الشيء في الشيء، واصطلاحا النطق بالحرفين حرفا كالثاني مشددا. وحروف الإدغام 6، وهي اللام والراء والياء والواو والميم والنون، مجموعة في كلمة يرملون. وينقسم الإدغام إلى قسمين: إدغام بغنة وإدغام بلا غنة. القسم الأول الإدغام بغنة، يكون في 4 أحرف، وهي مجموعة في كلمة ينمو. أمثلة على الإدغام بغنة في كلمتين: من يعمل، من ولي، من ولي، من مال، من نشاء. بعد التنوين: سميعا يعلم، بشيرا ونذيرا،
سراجا منيرا ورسولا نذيرا. هذه الأمثلة للياء والواو والميم والنون. الإدغام بلا غنة يكون في الحرفين الأخيرين وهما اللام والراء. ملاحظة: وروى بعضهم إدغامهما فيهما، يعني في اللام والراء بغنة، وعليه يكون ناقصا. أمثلة على الإدغام بلا غنة: من كلمتين: من لدنا، من رب، من رب. وبعد التنوين: سميعا لهم، ربا رحيما. ملاحظة: 1. يشترط في الإدغام أن يكون من كلمتين، بحيث تكون النون الساكنة أو التنوين في آخر الكلمة الأولى، ويكون حرف الإدغام في أول الكلمة الثانية. فإذا كانت النون الساكنة وحرف الإدغام في كلمة واحدة كان حكم النون الإظهار، مثل الدنيا، بنيان، قنوان، صنوان. وليس في القرآن الكريم إلا هذه الكلمات الأربعة. ملاحظة ثانية: وجه إدغام النون والتنوين في الياء والواو التجانس في الانفتاح والاستفال والجهر ومضارعتهما النون والتنوين باللين الذي فيهما، لأنه شبيه بالغنة حيث يتسع هواء الفم فيهما. ووجه إدغامهما في النون التماثل، وفي الميم التجانس للاشتراك في الغنة والجهر والانفتاح والاستفال، والكون بين الرخوة والشديدة. والحجة للأكثرين في بقاء الغنة عند الياء والواو ما في بقائهما من الدلالة على الحرف المدغم. ويقوي ذلك أنهم مجمعون على بقاء صوت الإطباق إذا أدغمت في التاء، نحو بسط، أحط، بسط، أحط. فبقاء الإطباق مع إدغام الطاء شبيه ببقاء الغنة مع إدغام النون. والحجة لخلف في إذهاب الغنة أن ينقلب الحرف الأول من جنس الثاني، ويكمل التشديد ولا يبقى للحرف ولا لصفته أثر. ووجه إدغام النون الساكنة والتنوين باللام والراء قرب مخرجهن، لأنهن من حروف طرف اللسان، أو كونهن من مخرج واحد على رأي الفراء، وكل منهما يستلزم الإدغام. وأيضا لو لم يدغما فيهما لحصل الثقل لاجتماع المتقاربين أو المتجانسين. فبالإدغام تحصل الخفة لأنه يصبح في حكم حرف واحد. ووجه حذف الغنة المبالغة في التخفيف، لأن بقاءها يورث ثقلا ما، وسبب ذلك قلبهما حرفا ليس فيه غنة ولا شبيها بما فيه غنة. والحكم الرابع الإخفاء الحقيقي، وهو لغة الستر، واصطلاحا النطق بحرف ساكن بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول وهو النون الساكنة أو التنوين. وحروف الإخفاء 15 حرفا مجموعة في أوائل هذا البيت: صف ذا، ثنا، جاد شخص، قد سما، دم طيبا، زد في تقى، ضع ظالما. أمثلة على إخفاء النون الساكنة والتنوين: مثال النون الساكنة: من كلمة،
ينصركم منذر منثورا ينكثون أنجيناكم ينشو لكم ينقلبون من سأته أندادا ينطقون فأنزلنا انفروا ينتهوا منضود انظرونا انظروا. ومن الأمثلة من كلمتين: أن صدوكم من ذكر من ثمرة ومن كل إن جاءكم لمن شاء ولئن قلت أن سيكون من دابة من طين فإن زللتم وإن فاتكم من تحتها إن ضللت من ظهير. والأمثلة بعد التنوين: ريحا صرصرا سراعا ذلك جميعا ثم وعادا كفروا شيئا جنات عليم شرع سميع قريب عظيم سماعون. قنوان دانية صعيدا طيبا يومئذ زرقا خالدا فيها جنات تجري قوما ضالين ظلا ظليلا. ملاحظة: فإذا وقع بعد النون الساكنة أو التنوين أحد هذه الحروف تخفى عند ذلك الحرف، بحيث يكون النطق بالحرف بصفة بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة من غير تشديد. والأمثلة التي ذكرت عن أحرف الإخفاء من الصاد إلى الذال والثاء والكاف والجيم والشين والقاف والسين والدال والطاء والزاي والفاء والتاء والضاد والظاء. وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنون. فيما ذكرنا سابقا يسمى الإخفاء الحقيقي تمييزا له عن الإخفاء الشفوي. سبق الكلام على الإدغام بغنة في شرح بيت سابق، وهنا ملاحظة: واحد،
الراوي خلف راوي حمزة من القراء السبعة يدغم النون الساكنة والتنوين مع الواو والياء بلا غنة، والحجة في إذهاب الغنة أن ينقلب الحرف الأول من جنس الثاني ويكمل التشديد ولا يبقى للحرف ولا لصفته أثر. ملاحظة ثانية: الواو والياء لا غنة فيهما بالأصالة، وإنما توجد فيهما عند المقارنة، فالغنة في النون والميم أقوى من الغنة في الواو والياء، ولذا وقع خلف فيهما بين أهل الأداء، وجاء فيما سبقه تأكيد بإظهار غنة النون والميم المدغمتين، والغنة في التنوين أظهر من غيرهما. ملاحظة ثالثة: وجه الإدغام في النون هو التماثل، وفي الميم التجانس في الغنة والجهر والانفتاح والاستفال وبعض الشدة، وفي الواو والياء هو التجانس في الانفتاح والاستفال والجهر ومشابهة الغنة المد. ملاحظة رابعة: إذا اجتمعت النون الساكنة مع الواو أو الياء في كلمة مثل الدنيا، بنيان، قنوان، صنوان، ولا خامس لهذه الأربعة، وظهرت النون لئلا يلتبس بالمضاعف إذا أدغمت، نحو صوان، نحو صوان، وديا. طبعا اللفظ لا يجوز بهذا الشكل، صوان وديا، لأنها وقعت في كلمة واحدة. ملاحظة خامسة: كلمة من راق الجمهور على إدغامه، وإنما سكت حفص حالة الوصل على نونه خوف اشتباهه بالمضاعف. مراق. وستأتي السكتات في باب الوقف إن شاء الله سبحانه وتعالى. ملاحظة سادسة: تظهر النون من هجاء ياسين، ياسين والقرآن، نون والقلم، فلا إدغام فيهما. وفي نون طاسين عند وصلها مع الميم في قوله تعالى طاسين. عند الميم أظهرها حمزة دون غيره. والقلب عند الباء بغنة كذا، الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا. والحكم الثالث الإقلاب، وهو لغة تحويل الشيء عن وجهه، واصطلاحا قلب النون الساكنة أو التنوين ميما مخفاة في اللفظ لا في الخط مع بقاء الغنة. وللإقلاب حرف واحد وهو الباء، مثاله من بعد، تصبح بعد الإقلاب من بعد. وكلمة تنبت، كلمتا سميع بصير. ملاحظة: يكون الإقلاب في كلمة وفي كلمتين وبعد التنوين. ووجه قلب النون الساكنة والتنوين ميما عند الباء عسر الإتيان بالغنة فيهما مع إظهارهما
ثم إطباق الشفتين لأجل الباء، ولم يدغما فيهما لاختلاف نوع المخرج وقلة التناسب، فتعين الإخفاء، وتوصل إليه بالقلب ميما لتشارك الباء مخرجا والنون غنة. ملاحظة: على القارئ أن يخفي الميم ويظهر غنتها، وليحذر من إطباق الشفتين. والحجة لإخفاء النون الساكنة والتنوين عند أحرف الإخفاء الحقيقي أنهما لم يقربا منهن كقربهما من حروف الإدغام، فيجب إدغامهن فيهن من أجل القرب، ولم يبعدا منهن كبعدهما من حروف الإظهار، فيجب إظهارهما عندهن من أجل البعد. فلما عدم القرب الموجب للإدغام والبعد الموجب للإظهار، أعطيا حكما متوسطا بين الإدغام والإظهار، وهو الإخفاء، لأن الإظهار إبقاء ذات الحرف وصفته معا، والإدغام التام إذهابهما معا، والإخفاء هنا إذهاب ذات النون والتنوين من اللفظ وإبقاء صفتهما التي هي الغنة، فانتقل مخرجهما من اللسان إلى الخيشوم. لأنك إذا قلت عنك مثلا وأخفيت، تجد اللسان لا يرتفع ولا عمل له ولم يكن بين العين والكاف إلا غنة مجردة. واعلم أن الإخفاء تارة يكون إلى الإظهار أقرب، وتارة إلى الإدغام أقرب، وذلك على حسب ما بعده من الحروف، وعلى حسب بعد الحرف منهما وقربه، ولذا جعلوه على 3 مراتب: أدناها عند الطاء والدال، وأقاصاها عند القاف والكاف، وأوسطها عند الأحرف الباقية. ملاحظة: ويجب على القارئ أن يحترز في حالة إخفاء النون من أن يشبع الضمة قبلها أو الفتحة أو الكسرة، لئلا يتولد من الضمة واو في مثل كنتم، وعن الفتحة ألف في مثل عنكم، ومن الكسرة ياء في مثل منكم. وليحترز من إلصاق اللسان فوق الثنايا العليا عند إخفاء النون ومن إظهارها، فإن ذلك كله خطأ. وصلى الله تبارك وتعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا وإخلاصا ونورا وبركة، يا أرحم الراحمين.